السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مجددا. جمعة مباركة للجميع إن شاء الله. اليوم في هذا الفيديو هذا ال- غادي نكملو لا فيديو اللي قبل اللي ديجا درنا لي كاركتير دو لا ريغل دو دروا اوبجيكتيف، واللي هضرنا على لو كاركتير جينيرال، وهضرنا على لو كاركتير امبيرسونيل، وهضرنا على لو كاركتير بيرمانون. اليوم في هاد لا فيديو هذا غادي نهضروا على لي كاركتير جداد اللي هما لي كاركتير دو دروا اي اوبليغاتوار سانكسيوني. لا ريغل دو دروا اي اوبليغاتوار سانكسيوني. بالنسبه لهاد لو كاركتير هذا، دونك لا ريغل دو دروا اي اوبليغاتوار سانكسيوني. دونك هنا عندنا دو كاركتير اوبليغاتوار اي سانكسيوني. كيكون مفروض كيكون كيتعاقب في حالة ما مشيناش زعما في داك الدروا. اوبليغاتوار مفروض، وسونكسيوني كيكون العقاب الا ما احترمناش داك القانون ولا داك الدروا، كيكون سونكسيوني عقاب. بالنسبة لا ريغل اوبليغاتوار كيتنقسم لجوج. لا ريغل دو دروا كينقسم لجوج. كاينه امبيراتيف لا ريغل امبيراتيف، وكاينه لي لوا سوبليتيف. غادي نحاول انني نكتب ونشرح لكم. لا ريغل امبيراتيف اي لا لوا اي ديت impérative lorsque tout individu auquel elle s'applique est obligé de se soumettre sans pouvoir opter pour une autre règle. Pour une pour une autre règle. دونك بالنسبة لا ريغل امبيراتيف اللي هي امرية او لا ضرورية خاصك ديرو. لا لوا ايديت امبيراتيف لورسك توت انديفيدو auquel elle s'applique est obligé de se soumettre son pouvoir opté pour une autre règle. بان داك الفرد او لا داك الشخص اللي غلط راه امر و اوبليجي انه يتعاقب بداك القانون، وما يمكنش اننا نشونجيو داك القانون اون اوتر ريغل. صافي داك القانون اللي درتي باغ اكزومبل داك الغلط اللي درتي او بيان داك الجريمه اللي درتي كتعاقب عليها على حساب القانون، وما يمكنش اننا نجيبو واحد قتل شخص
ونعطيه واحد القانون ديال واحد خالف شي مخالفة بسيطة. دونك كل عقوبة وعندها قانون ديالها وما يمكنش أننا نشونجيو لي ريغل. دونك لا لوا لا لوا لا loi d'ordre public est impérative et certaines règles de droit civil est également impérative. Exemple, empêchement perpétuel du mariage كنتمنى ان الخط ديالي يكون باين. comme par exemple غادي نكملو في الجهه الاخرى باش ان كلشي يبين ليه. l'interdiction d'imposer دونك لا لوا دوردر بوبليك اي امبيراتيف. القوانين العامة اي امبيراتيف ديما هما امبيراتيف. و سيغتين ريغل دو دروا سيفيل اي ايغالمون امبيراتيف. بالنسبة للدروا سيفيل ماشي هو امبيراتيف، مي فوقاش كيكون امبيراتيف ملي كيكون باغ اكزومبل امبيشمون بريبتويل دو مارياج كوم باغ اكزومبل à l'interdiction à l'interdiction عفوا déposer sa mère. فوقاش كيكون عندنا impératif باغ اكزومبل شي واحد كيتزوج بماما ولا اختو ولا عمتو، بالنسبه لهادو حتى الاسلام ديالنا ما كيقبلهمش. دونك هادشي اللي كاين في لا ريغل دو دروا امبيراتيف. دابا غادي نمشيو لي لوا سوبليتيف اللي هما اضافيه، شي قوانين اللي هما اضافيه. غادي نحاولوا اننا نكتبو وفي التالي غادي نشرحو. اون لوا اي ديت supplétive lorsqu'elle s'applique en l'absence de toute autre volonté de l'individu. دونك بالنسبه لا لوا سوبليتيف اللي كيكون اقل اهميه على لوا امبيراتيف، وقالك اون لوا اي ديت سوبليتيف lorsqu'elle s'applique en l'absence de toute autre volonté de l'individu. بالنسبه لهاد لا لوا سوبليتيف ممكن يتابليكا على واحد الشخص اللي هو غائب ابسونس، ما يكونش حاضر، غادي نعطيه واحد سونكسيون. ou bien غادي يكون هاد سو لوا les
sous loi laisse donc aux personnes la possibilité d'effectuer un autre choix. بالنسبة لهاد لا لوا سوبليتيف ممكن حتى سو لوا هاد القانون غادي يسمح لك انك تختار اما دير هادي ولا دير هادي. هادشي اللي كيقول هاد لوا سوبليتيف. دونك هنا لي لوا سوبليتيف راه ممكن يكون فيه لو شوا، ممكن انك تختار اما دير هادي ولا دير هادي. ممكن انه اتابليكا على واحد لابسونس ديال واحد لانديفيدو، مي لا لوا ou bien la règle de droit impératif et obligatoire. ملي كيتعطيك واحد القانون اوبليجي انك دير داك القانون، ما يمكنش انك غادي تقول لهم عطيوني لو شوا في لا لوا امبيراتيف. وبالنسبه للو لوا سوبليتيف اللي ممكن انه احنا نسميوه لا لوا لا لوا انتربيراتيف، ضد ديال امبيراتيف. بالنسبه لهاد لا فيديو عفوا راه درنا فيه لا ريغل دو دروا اي اوبليغاتوار اوبليغاتوار. دونك في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي ريغل سانكسيوني ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.